سلام خوتي خواتاتي، كي راكم غايه لاباس؟ انا صافا الحمد لله. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا حبابي راني وليت لكم باش نبارطاجي معاكم ان بوتي فواياج كو جي اورغانيزي انا واختي، واللي ما نقامناش بزاف، ولي بيان سور الى على بورتي دو تو الموند، زعما هكا اون مامون و لي زونفون اللي يكونوا قانطين وما فواياجوش سا في ان مومون، دونك يقدروا يديروه. دونك فوالا لي هنايا رانا في لاغار مار لا فالي، وغادي ندو لو تي جي في اللي غادي يدير مارسي. دونك هنايا il est 7h du matin، بيان سور غادي نوصلوا à 10h باش هكا تكون عندنا كاع لا جورني. و حبابي كيما راكم تشوفوا دونك اوني ماردي، وغادي نولو جودي à 16h. Voilà, donc تبقى لنا عندنا اليوم ماردي، و je veux dire عندنا نهار ماردي اللي غادي نوصلوا فيه à 10h. donc عندنا لو طون دو ديبوزي نوز افير، و mercredi و bien sûr تاني jeudi ونولوا حتى ل 16h. donc هنايا البنات on a pris le TGV Ouigo كيما قلت لكم، اللي نقام لي 16 euros par adulte ou 5 euros les enfants. Donc voilà, c'est juste l'aller, ou bien sûr le retour il est au même prix. Donc vraiment c'est à la portée de tout le monde. Je pense que les prix تاع l'entrée في السينما وما راهيش بهذا لو بري. دونك كيما راكم تشوفوا حبابي هنايا pour ne pas être باش ما نكونوش encombrés ما ديناش لي فاليز. on a pris des sacs à dos، و même les enfants درنا لهم لا ميم شوز، درنا لهم كل واحد درنا له sac à dos. في لي sacs à dos درنا لهم le pyjama, une tenue de change, les maillots, voilà c'est tout, les brosses à dents هذه. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا خواتاتي ما تنسوش باش تدو ان جو دو سوسيتي باش ولادكم ما يكرهوش، باسكو حنا on avait je crois on a mis 3 heures. دونك هذاك لو جو il a fait l'affaire، و bien sûr ما داوش غير هذاك، داو ان اوتر جو دو سوسيتي. و بيان سور ما تدوش هذوك لي جو دو سوسيتي الكبار اللي يدو ثاني البلاص، هما داو هذاك لو بيتي بواتي تاع اونو. فوالا واحد اخر نسيت لو نون تاعه، سي جو بو جو نبارطاجيه معاكم. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا وصلنا في لاغار سان شارل تاع مارسي. بغينا ندو المترو، بصح on a croisé une personne qui nous a dit voilà ça sert à rien راكم جايين تحوسوا، دونك اوطون روحوا تتمشوا خير. دونك قالنا هودو غير هاد التهويده اللي كشتوها غادي تطيحوا ديريكتومون في لو فيو بور، وحنايا سا نو زارونج باسكو بروحنا رانا كاريين في لا بروميير لين تاع لو فيو بور. on a loué un appartement voilà meublé parce que on a nombreux. donc voilà, il y a ma sœur qui a 2 enfants, وانا عندي 3 enfants ما شاء الله. وكنكرو في une chambre d'hôtel bien sûr ما غاديش نكونوا à l'aise. و donc on a bien fait de prendre l'appartement, il est meublé. و bien sûr قعدوا معايا غادي نبارطاجيه معاكم غير نوصلوا. فوالا حبابي كيما راكم تشوفوا صاي رانا نشوفوا وصلنا في الفيو بورت، مشينا واحد كلكو مينوت فريمون با بوكو. و فوالا ها هو لو فيو بورت تاع مارسي. donc on a eu de la chance parce que franchement قاعد les 3 jours qu'on a passé à Marseille كانت فيها السميشة. و bien sûr دينا les enfants هاد les 3 jours عامو. voilà
دونك كيما راكم تشوفوا معايا البنات فوالا الحال راه شباب وصلنا الفيو بور on est en train de prendre nos repères دونك كيما راكم تشوفوا راكم شفتوني جو كرو كنت نشوف روحي راه كاين ان جور دو ميروار اللي الناس يقعدوا تحته ويصوروا رواحهم دونك هنا توجور راني غير في الفيو بور توجور سور لا بروميير لين تاع الفيو بور لي زونفون غير شافوا ماكدو قال لك والو ناكلو في ماكدونالد وبيان سور انا واختي وصون فيس الكبير ايني راح شكلينا حاجه واحده اخرى فوالا دونك هنايا البنات غادي نبارطاجي معاكم لابارتمون راكو شفتوا معايا هذيك لونطري راه فيها لافلانج اللي فيه وسي اللي يدير سيش لانج وسي دونك تقدروا تغسلوا وتنشفوا قشكم هذه هي لافي فوالا انا ما فيلميته لكمش البنات لو بروميير جور هذا سي لو دوزيام جور باسكو لو بروميير جور غير دخلنا اون سي ريبوزي ان بو ووجدنا روحنا وخرجنا دونك فوالا هذا لو لوندومان نهار اللي ماشي نهار اللي وصلنا له لو لوندومان ستادير ميركودي دونك كيما شفتوا راه كاين القهوه هذيك لا اللي كرات لنا دايره القهوه ودايره لاتاي و بيان سور كيما شفتوا هذاك دولي بران لو جور اللي وصلنا فيه تالمون هبلونا في لو تران ويزيتي تالمون اكسيتي ك الراس تاعنا ولا يطبخ دونك لا بروميير شوز اللي درناها رحنا شرينا اون بواط دو دولي بران انا واختي باش نسغوبوز نريحو ريصالنا شويه و اون بليس كنا نضنا بكري دونك فوالا احبابي هذا هو لابارتمون وهذا هنايا نولو لو بروميير جور ستادير ماردي دونك ماردي غير حطينا لي ساك تاعنا دينا لي مايو وديت ان ساكادو اختي ان ساكادو باغي و فوالا كيما راكم تشوفوا رانا رايحين اون ابري دي تيكي ورانا رايحين في هاد لو بوتي باتو اللي غادي يدينا لواحد الليل فوالا باش نديكوفرو او ميم طون يعوموا فيها لي زونفون هنايا اللي راه انتريسي دونك لي بري تاع لي بيي تاع هاد لو باتو الي 11 اورو لا كان واحد وحده ولا زوج جو سي با مي كي تكونوا اون جروب يعدها لكم 8 اورو par personne bien sûr وهنا حبابي هذا هو ليموبل اللي رانا كاريين فيه اللي وريته لكم فوالا راني نوريه لكم بموضوع دونك فرانشمون كيما وريت لكم لابارتمون قي كبير فيه لا تيلي نتفليكس فوالا il est équipé de tout ما يخصكم والو فيه فريمون ما و surtout il est très très propre وها هي اختكم حبابي كما كنتوا تشوفوا وهنا حبابي بغيت نزيد لكم غير معلومه باش ما ننساش دونك لا فوزيت انتريسي هذاك لابارتمون قاملنا واحد دون لي زالونتور دو 300 اورو فوالا كيما شفتوه il est propre جاي في بلاصه شابه و il a une très belle vue دونك حنا لقيناه في ان سيت انترنت فوالا دونك pour 2 jours كيما شفتوا سي on va dire c'est presque c'est un loft quoi voilà le salon la cuisine la douche فيه كلش فوالا
زعما خوتي هاد لو فواياج والله il m'a fait ça m'a fait du bien انا واختي ومورا هاد لو كونفينمون اللي فوتناه ورمضان فوالا سورتو كو عارفين هنايا لو كوفر فو كان 19 عاود ولا احنا من رحنا لمارسي كان جوسكا 21 سافا مي فوالا دونك كلشي كان مبلع كلشي فريمون ما درت لكمش على بالي بلي ما درت لكمش لي فيديو باسكو فوالا ما جافي ريان ا فو مونطري سا نسيغ ريان نقبض الكاميرا ونقعد كل يوم ها شكليت ها فطرت ها طيبت فريمون ندير لكم جيم بيان كي ندير لكم فيديو نبارطاجي معكم شي صوالح اللي يفيدوكم واللي نتوما تاني يعطوكم لونفي باش ديروهم دونك راكو عارفين طياب حنا رانا نطيبو كل يوم بصح ما غاديش نقعد نفيلمي لكم ها شكليت كل يوم ها طيبت ندير لكم غير كلكو روسيت بيان سور اللي تقد هكا شي وحده تبغي ديرها ولا اللي تفيد وليش اللي انا نلقاها كلي ريوسيت ديجا وبنينه نبارطاجيها معاكم وكما راكم تشوفوا لي سورتي انا جو سوي بلوس سورتي j'aime bien partager avec vous les sorties parce que نخرج بزاف وندير شحال من حاجه مع ولادي avec plaisir donc نبغي نبارطاجيهم معاكم مي مالوغوزمون راكو عارفين كانوا مبلعين علينا ما كناش قادرين ما كنتش باغيه غير نقبض ونفيلمي سا نسيغ ريان كاين اللي هكا دير مقارون تفيلميكم مقارون كاع الناس يعرفوا يديروا مقارون دونك فوالا جو سي با ما غاديش نفيلمي لكم شراني ندير كل يوم بيان سور نفيلميكم نبغي نفيلمي لكم غير الصوالح اللي يفيدوكم دونك هنا حبابي كما راكم تشوفوا هذا سي ان شاطو اللي راهم رينوفو فيه فوالا احنا ما غاديش نهودو هنايا غادي نهودو في جزيره واحده اخرى بصح شوفوا ما شاء الله تبارك الله شوفوا كيفاه متهلين في بلادهم والله زعما شاطو ما خلاوهش يطيحوا كان حنايا وكان ماشي كان حنا خلينا هاد الصوالح كاع في بلادنا تهدموا تهيدروا وهما لا شوفوا فرانشمون سي ما شاء الله عليهم ما شاء الله عليهم فوالا فريمون ما عندي ما نقول يستحفظوا على الصوالح تاعهم لي مونيمون لي فوالا ايوا عقوبه لبنادنا وهنا حبابي كما راكم تشوفوا هذه هي الجزيره اللي كنا باغيين نهودوا فيها دونك فوالا ابين هودنا بنتي كما راكم تشوفوا بدات تقلع غير بشويه في لاغوب مي قلت لها قارعي صبري مازال مي راكم عارفين لي زونفون ما غير يشوفوا الماء يقول لك ندخلوا فيه فوالا راهي اون فاس راهي ديجا بدات تقلع شوفوا هنا حبابي هاد هنايا راهم دايرين دي ليفر هاد لي ليفر نقدو ندوهم ونقرو راهم حاطينهم في هاد لا فيترين وبيان سور اللي عجبني تاني فيها سيتونيل مي فوالا راهم دايرين فيها دي كوميرس تقدي تشري الماكله ولا اي حاجه بغيتيها هنا حبابي كيما راكم تشوفوا اختارينا هاد لوندروا باش نجمعوا فيه ونخلوا لي زونفون يعوموا فوالا راهم فرحانين وهذا سي لو دوزيام جور ما فيلميت لكمش جي بري كو كلكو فوتو on a passé toute la journée à la plage voilà ou bien sûr pour les repas كنا ناكلوا برا vraiment à Marseille ça ne sert à rien de préparer à manger parce que voilà كلشي رخيص les restaurants c'est pas cher et c'est à la portée de tout le monde je pense voilà
و اون بليس ما كانش عندنا الوقت باش نطيبوا لهم في الدار. و كي كنا ندخلوا بيان سور في الليل فوالا كنا نجيبوا معانا دي غوبا كيما هاك كيما راكم تشوفوا. هنا جبنا لي سوشي باسكو كنا نعيو en fin de journée donc voilà.